معالي الوزير انه وسعناه. نوسعوا les دخلناه les femmes. Donc على الشرف تاعو راكم. انتم منين جيتوا؟ الله يبارك. هنا y a combien de produits؟ 24. وهذو كلهم vous les transformez كامل، انتم اللي ديروها ولا شكون اللي يديرها؟ Bon, هذا ال lentisque هذا. Avec la sauce. La sauce, oui. هذا الضرب، هذا الرومانة. هذا la lavande. هذاك la lavande ها ولا lavande. Avec beaucoup de lavande. ما نعرفهاش. Elle ressemble à l'osier. C'est même نعرفها. Non, non, ديال lavande. هذا حلحال. C'est une lavande. حلحال. هذا la lavande. Oui. على الوزير، هذه كانت une unité في تيبازا، كانوا يكسبورتو فرنسي.